شمس سطعت والموج جميل. هذا اليوم غادي نوريكم كيفاش، شنو هو ال budget exactement اللي تفطر به، دوز به النهار في بالي في اولواتو. غادي نبداو فطور عادي، فطور moyen، فطور local، فطور شويه، فهمتي، شوية فايت ال local، واحد niveau médium، فهمتي. ونوريكم الاثمنه ونوريكم داكشي ان شاء الله. donc الدراري، هذا هو الفطور، 55,000 روبي ديالهم اللي هي 36 درهم ديالنا. تعطيكم مع قهوه، الكرواسون، كيكة ديال مالين الدار، توست فيه فرomage والدجاج و les fruits دايرين ال mangue، دلاح، dragon. يا شوية de luxe هنايا، فهمتي، par rapport للفطور local. غادي نوريكم فطور local حتى هو كي داير وبشحال الثمن ديالو، غادي تعرفوا تقريبا ال budget ديالك ديال كل نهار ديال الماكلة بشحال تيتقام. donc الدراري، في اطار نهضروا على ال budget ديال الماكله، هذا قنجيت ليه حتى هو في حدا الدار. donc هاد الساندويتش ب 55,000، هي تقريبا 35 درهم. هذا برجر ديال الدجاج مع les frites وصالة صغيرة، هذا 35 درهم. donc كاين واحد شوية الفرق في المغرب، المغرب غادي تاخدو كثر. العصير تقريبا 35,000 روبي ديالهم اللي هي تقريبا 22 درهم ديالنا. donc mix jus، عصير mix غيكونوا فيه les fruits كاملين تقريبا. donc 22 درهم، ce qui fait 35 و 22 هي 57 درهم. الثمن اللي مزيان، مناسب، moyen، ما غالي ما رخيص، mais ماكله نقية كتبان. الدراري، في اطار عاوتاني الماكله، هذا الغدا. donc nasi goreng chicken داير تقريبا 35,000 اللي هي تقريبا واحد 19 درهم كاملاش. و coconut داير ب 20,000 اللي هي تقريبا واحد 9 درهم. هذا تقريبا المجموع ديالو غادي تقصي بواحد 30 درهم، ما كاملاش تقريبا. نوريكم كيفاش كتاكلوا local local هنا في لاندو، شحال كيتقام. هذا 25,000 روبيه، هي تقريبا شي 14 درهم. هادي 15,000 روبي، donc تقريبا شي تكون شي 10 دراهم بحال هكاك. هادي 10,000 روبي، تكون شي 7 دراهم. المهم راه كاين هادو les noodles ب seafood، حوت، فيه الماي ماي، calamar و crevettes والبيض. هذا بعدا امور عارفينه بعدا حلال. donc هذا ساوي تقريبا شي 75,000 روبي، غادي تجي تقريبا والله ما عقلتش، هادي 15,000 روبي هي درهم، 10 درهم تقريبا، ما كاملاش. امين قصاو جينا ناكلو الدجاج في واحد البلاصه، في واحد المول، زعما ناكلو شي حاجة زوينه. المهم خديت انايا جوج بطاطا، ضرب بحال ديال اللحمه، ضرب ديال perruche، الدجاج ديال perruche. هذا شوية د الروز والفريش والعصير، 63 درهم. امين خدا غير ريجيم. شو قداش؟ ديروا معهم شوية صغير. معاهم صغار، كلشي عندهم صغار، ماشي هاد الدراري الدعقه. المهم هادشي في اطار الفيديو اللي تندير لكم على ال budget ديال الماكلة في بالي بشحال كتقام. ها نتوما مشينا دابا لواحد المول خارج على اولواتو في جيمباران، خارج بواحد ربع ساعة في الموطور. ها نتوما شفتو كي داير داكشي، vraiment هادشي صغير عندهم داكشي. الدراري، في اطار الماكلة عاوتاني، 22,000 هي شحال امين؟ 22,000 هي تقريبا واحد 12 درهم، وهذا 33,000 هي تقريبا 18 درهم. هذا 33 تا هو. 30 وحده. 30، donc هذا تقريبا شي 18. كروفيت و دجاج. دجاج شحال تا هو؟ شي 22,000، donc هذا تا هو شي 11 درهم. المهم هذا واحد القنت اثمنه فيه زوينه، اثمنه فيه مناسبة بزاف وماكله واعرة ونقي. هو جا بعيد على اولواتو بواحد ربع ساعة بموطور ما كاملاش، غير ب l'embouteillage والقصمين تنجيو نقصاو فيها مرة أخرى. الدراري، في اطار عاوتاني الماكله، هذا واحد ال resto كوري. هذا روز simple مع الدجاج والعسل. امين خدا هذه الصوبه ديال مولين الدار. شحال هاد الصوبه هذه؟ هادو لي. هذا الدراري خدا امين، خدا اندومي، كملات قرايشه مزيان. شحال هاد الاندومي؟ قريش 45,000 ريال. 45 الف ريال هي 25 درهم. هادي انا هي 45 الف ريال هي 25 درهم. وهذوك شي 8 بياسات ديال crispy 90 الف ريال هي تقريبا شي 60 درهم، ياك؟ تقريبا شي 55 درهم. المهم نكملوا ال vlog ديال الماكلة في المغرب بالي. donc هذا smashed avocado مع البيض، هذا تقريبا ب 65 الف روبي، اللي هي شحال؟ هذه 65,000. هي واحد 42 درهم تقريبا. وهذه شكشوكه، زعما البيض ومطيشه مغربيه، ولكن بلي ما بيض ما واخا مطيشه. ما تكونش بحال المغرب، البيض والمطيش ديال هذه تقريباً المغرب. شحال هذه اخي؟ هذه 75. 75. 75. بسم الله، بالصحة والراحه. شحال قلتي؟ شي 75,000؟ 75,000. donc هذه تكون شي تقريبا شي 52 درهم. صافي، وقهوة وهكا. donc voilà، هذا هو الفطور والماكله. donc كل واحد، انت راك غادي تمشي على قد جيبك، تقدر تاكل ب 12 درهم، تقدر تاكل ب 60 درهم. تقدر تاخذها، تاكل غير ب 5 دراهم هنايا ولا غير 3 ديال الدراهم. voilà. تاخذ داك النصي جينغو، الروز والدجاج، غير صغير داكشي ماشي donc كبير على حساب ال budget ديالك. ولكن بزاف ديال الروز اخي. على حساب ال budget ديالك راه تقدر تاكل. تقدر تاكلها، تاكل ب2 دراهم، 3 دراهم، ماشي مشكل. ها انتوما، donc راه ما كاينش un budget اللي هو زعما ما كاينش، خاصك تقد تجيب معاك شي حاجة اللي هي بزاف. بالي ولا هنايا تاكل على قد جيبك، تاكل باثمنه رخاص، تاكل باثمنه غاليه، donc نمشيو الاختيار ديالك. الصحة والراحه. اطار الخص، هذا 85,000. 85,000 هي شحال؟ 60 درهم. 60 درهم. هذا 60 درهم ف resto زوين نقي. وهذا تقريبا نفس الثمن. نفس الثمن، 85,000 هي واحد 60 درهم مع extra thon بلان. وهادو هما les prix تقريبا ديال ال food اللي تقدر دوزو بهم النهار في بالي. ولكن تقدر تاكل ارخص من هذا الشيء. لا انا الدراري، هاد ال smoothies فيه flocons d'avoine، ال banane والعسل. العسل. والحليب ديال اللوز. هذا تقريبا فرماج. لا، بلا فرماج، بلا فرماج الدراري. donc هذا ب 45,000 روبي، هي تقريبا شحال؟ شي 28 درهم. هذاك. 28 درهم. تقصيو داك هي راه الشيء. غلات هنا شويه. غلاش par rapport، ولكن يمكن لهم يقصيو اخي ابدال قل من هاد. التليفون بالماء صاحبي، الله الله الله. ياك؟ يمكن لهم يقصيو بقل من هادشي. يمكن لهم. يمكن لك تقصي قبل، donc انت غادي تختار. انا درت لكم فيديو فيه كاع الا بغى كاع ال local. بغيتي تاكل حتى ب 12 درهم، 9 دراهم كاين، بغيتي تاكل حتى بكثر، donc عندك le choix. غادي تعرف شحال تقريبا غادي تقام عليك النهار هنا. خمسة بنين ياك. كلشي كاين. فطور مغربي، ديما مغرب، واتاي مغربي. اللهم لك الحمد على هاد النعمة. تبقى الماكلة د المغرب والله حتى شي حاجة واعرة. تسافر كتلقى une gastronomie marocaine، ماكلة مغربية انه واعر، متنوعة، مذاق واعر. ما عرفتش انا فين جيت هنايا تياكلو الروز بزاف. هادو هما les plats بحال قلتي، هذا هو top عندهم. حنا لا، هما ما تياكلوش الخبز، حنا عندنا متنوع، تقد النهار كامل تضرب بزاف د الحوايج ومازال ما ساليتيش. الماكلة المغربية متنوعة وباخه، انا خاصك تضرب نفس الحاجة. الكعبة غزال شحال عامر باللوز. بعد ملي تيسولني تيقول لي محسن شنو هو ال pre-surf pre-workout ديالك، ما عندي لا pre-workout لا والو، كاين غير هادشي. خصني ندخل تنسولف مزيان الجعب. كيتسالى دغيا هاد البراد صراحة. المهم يلاه شارجيت la carte ديالي. هادو هما les prix ديال les cartes تقريبا. ها نتوما تشري la carte كاينه ديال 18 جيجا 200 درهم، هي تقريبا واحد 140 200 الف، هي 140 الف. كاينه 35 جيجا ب 300 ب la carte، هي شي 220 درهم تقريبا. انا déjà la carte donc دوزات عندي شهر، شارجيتها ب 150 الف، هي شارجيتها تقريبا قول واحد 90 درهم، 90 درهم باش شارجيتها، فيها 24 جيجا. المهم هي احسن حاجة هي انك تشري la carte هنا، ما تشريهاش في المطار، المطار غالية غالية بزاف. شمس سطعت والموج جميل هذا اليوم. الدراري مرحبا بكم في vlog جديد. حنا في بالي أولواتو، وخليكم معايا غادي نوريكم كيفاش تكريو بحال هاد البلاصة هادي وبيت بهاد ال piscine هذا en face البحر وغير ب250 درهم الليلة. تشاركا. اذا غنشرح لكم كيفاش تلقاو بلاصة ديال الكرا في اولواتو بثمن مناسب. اول حاجة كنت درت هي قلبت في بوكينغ. بالنسبة لي كانت اول تجربه ديالي في بالي، اذا ما عندي حتى شي فكرة على البلايص ولا فين خاصني نكاري. قلبت على اقرب بلاصة فين كيسيرفي واللي هي معروفة واحسن spot، وقلبت على سكنه تماك حداها. ما كانش سهلة باش تلقى شي حاجة بثمن مناسب surtout في الصيف. المهم زعمت وخديت واحد البلاصة. موراها ديما كون معول ان اي بلاصة خديتي في بوكينغ ولا Airbnb راه داكشي ما عمرو كيكون بحال التصاور، ديما كفس. البلاصة اللي خديت في الاول emplacement زوين، mais في بوكينغ كان كلشي عامر في الصيف. جلست سيمانه تماك، موراها لقيت بلاصة جديده. الطريقة الوحيدة باش تلقى احسن بلاصة وثمن و emplacement في بالي هي تقلب على رجليك وتسول. غير نسى les applications، راه ما عندهمش في بوكينغ ولا Airbnb ولا site web. هاد البلايص déjà عندهم واحد les clientèles ديالهم كيجيو كل عام ب les réservations في التليفون وكيمشي داكشي bouche à oreille، donc بلا ما تحاول تقلب في les sites. donc تريزيرفي في بوكينغ، تجلس وسير قلب على رجليك. صافي زيت الموتور وقلبت، لقيت ديور قراب en face البحر وفي اولواتو وقريبين لسينغلفين. لقيت هاد البلاصة وبالثمن ديال 250 درهم الليله. donc صراحة ثمن واعر en face البحر، البالكو على البحر، فيها جوج ناموسيات، الدوش وفوطا وداكشي كامل en détail، و piscine قريبه لل spot، ما غادي تهز لا موتور لا والو. donc en face البحر اولواتو صراحة ثمن زوين في هاد البلاصة هادي. sinon اذا ديما تجي اول مرة خذ بعدا في بوكينغ يومين ولا 3 ايام ولا سيمانه، موراها خرج قلب وسول، تلقى ديما les bonnes occasions ضروري. الدراري جيت بدلت l'appartement، الله au moins بعدا. المهم بعدا هادي قريبه لاولواتو. Donc ها هو الدوش. الدوش، شوفوا la vue كي داير. هذا هو ال spot اولواتو، تنشوفوا من هنا. هذه هي الهبطه الاخرى، هذه حسن من الاولى. قال لي بقى تسد حقاش كاينين القروده بزاف. هذا البالكون، شي ظريفين هادشي كشي يهضروا راه ما يمكنش. هذا البالكون فيه climatiseur. المهم راه باينة هنا شابعه قروده. اوه، هذا هو برا. كلا جبت الباليزه، فيها جوج ناموسيات. هذه هي اولواتو، famous، فيها piscine هنايا. الصراحة هاد الدار حسن من الاخرى اللي كنت فيها، لا علاقه. هادي هي تنقلب، ما كاينش في Booking بحال هاد اللعيبات، donc خاصك تبقى تقلب، تجي غادي تبوكي وانت وزهرك فاش طيح. المهم نقية بعدا، climatiseur خدام ناضي. غادي نطفيه، غادي نسدو هذا على القروده et voilà. دابا غادي نخوي هاد الباليزه، تنمشي بموطور ونمشي تنجيب الحوايج كاملين.